السلام عليكم واهلا بيكم في حلقه جديده على قناه مارفل تيم. معاكم حمدي عماد، والنهارده معانا مراجعه فيلم تشانج تشي اند ذا ليجند اوف ذا تين رينجز. وفي البدايه عايز اعرفك ان الفيديو ده هيبقى مقسوم جزئين. الجزء الاول منه هيبقى عباره عن اني هتكلم عن الفيلم من غير حرق، وبعد كده هبدا اتكلم عن القصه بكل حريه، وكالعاده من غير كلام كتير يلا بينا نبدا. فيلم تشانج تشي تجربة ممتعة جدا سينمائيا وبصريا. الفيلم بيعوضنا عن فيلم بلاك ويدو والعك اللي حصل فيه من وجهة نظري، وكمان مش بيبقى واخد طابع فيلم بلاك بانثر من ناحية مناقشة موضوع العنصرية المطروحة في فيلم بلاك بانثر. والفيلم بيحتوي على مشاهد أكشن وقتالات يدوية حلوة جدا، قد تكون أحسن قتال يدوي اتعمل في مارفل. والموسيقى بتبقى عبارة عن مزيج بين الموسيقى الصينية القديمة مع بعض الموسيقى الأمريكية. ومن ناحية المتعة البصرية في الفيلم واللي كان متوقع منها قبل الفيلم ما ينزل إنها هتكون عظيمة، وده فعلا اللي حصل. ومن ناحية القصة فاحنا بنخوض في مشاكل عائلية وكشف أسرار لأول مرة عن شخصية بطل الفيلم، وطبعا كل ده بجانب بعض الكوميديا المتمثلة في شخصية كيتي، وشخصية بترجع تاني بعد اختفاء طويل. باختصار الفيلم هيديك كل ما تحتاجه من فيلم كوميك بوك، ومتعة وأكشن ودراما وكوميديا مع تمثيل أكتر من رائع واكتشاف عالم أول مرة نجربه مع مارفل. الفيلم مدته ساعتين وربع تقريبا، وبيحتوي على مشهدين بعد النهاية، أول واحد فيهم مهم جدا والتاني حلو بيعرفنا على مين اللي هيكمل معانا بعد الفيلم ده. ما تنساش ان الفيلم هينزل بعد 45 يوم على شبكة ديزني بلس، ولو نزل دلوقتي هيبقى متصور بتليفون في السينما وهيبوظ متعة الفيلم عليك. فأحسن حاجة روح اتفرج على الفيلم، ويفضل تتفرج عليه في قاعة سينما اي ماكس. وأظن كفاية كلام بدون حرق لحد كده، وتنويه ان بعد النقطة دي هبدأ اتكلم بكل حرية عن الفيلم، ويلا بينا نبدأ. الفيلم بيبدأ على صوت يانج لي اللي هي تبقى والدة شانغ شي، وبتحكي له على أسطورة التين رينجز، وبتقول إن قصة اكتشاف مكانها مش معروفة. في قصص بتقول إنهم لقوها في كهف، وده أول ريفرنس للكوميكس، لأن في الكوميكس الماندرين لقى الخواتم في كهف في حطام سفينة فضائية تابعة لعرق أو فصيلة من التنانين الفضائية اسمهم ماكلوينز. وطبعا هنا بنلاحظ اختلاف الكوميكس عن الام سي يو، إن التين رينجز كانوا خواتم في الكوميكس، لكن في الأفلام اتقدموا على شكل حلقات. المهم بنكمل وبنعرف ان الشخص ده هو بيبقى طاغي وبيستخدم الحلقات انها تزود نفوذه وقوته، والحلقات بتديله قوة خارقة وبتخليه ما بيموتش او بيبقى امورتال. بعد كده بنروح لسنة 1996 وبيبدأ الماندرين يدور على قرية سرية اسمها تالو، ومن هناك بيقابل يانج لي وبيحصل بينهم فايت. بنشوف قدرتها اللي تفوقت على الماندرين وقدرت تاخد الحلقات منه كمان، ومن هنا بدأت القصة بينهم لغاية ما اتجوزوا، واضطرت يانج لي انها تسيب اهلها وتكمل مع جوزها، وبيخلفوا عيلين. الولد اسمه تشانغ شي وهو بطل قصتنا، والبنت اسمها زايلينج. وبيجي مشهد ويانج لي بتدي شانغ شي السلسلة واللي هنرجع لها تاني كمان شوية. المهم بنكمل وبنبقى في الوقت الحاضر، وبنتعرف على شون وكيتي اللي اتعرفوا على بعض من حوالي 10 سنين، وبيبقوا قاعدين مع 2 اصحابهم اللي هنشوفهم كمان في اخر الفيلم، وساعتها هيبقى اكن كل الاحداث اللي بتحصل عبارة عن سردها للاتنين دول. المهم بنكمل لليوم التاني، وشون رايح على بيت كيتي عشان يروحوا للشغل مع بعض، وبيظهر جنبه يافطة للجلسات علاج البوست بليب اللي هو بعد السناب بتاعت هالك اللي رجعت كل الناس تاني في فيلم افنجرز اند جيم. والجلسات دي زي اللي شفنا ستيف فيها في بداية فيلم اند جيم، بس دي بقى للناس اللي رجعوا واتصدموا ان العالم طلع 5 سنين قدام، وفي ناس اهليها ماتت واكيد حصل لهم مشاكل نفسية من الموضوع ده. بعد كده بنروح لمشهد الاتوبيس المشهور في الاعلان، لما يبقى شون وكيتي رايحين شغلهم وبيهجم عليهم ناس شغالين مع التين رينجز او اتباع الماندرين اللي هو ابو شون، وبيبقوا عايزين السلسله بتاعته. ومن اللحظه دي بيبدا الفايت، وبيظهر واحد بيصور اللي بيحصل. الراجل ده كان ظهر قبل كده في فيلم سبايدر مان هوم كومينج. المهم بيخلص الموضوع انهم قدروا ياخدوا السلسله، وشون بيضطر انه يرجع الصين تاني عشان يحذر اخته ان الماندرين هيهجم عليها هي كمان. وهو في الطيارة مع كيتي بيعرفها على قصته الحقيقية، ان ابوه اخده وبدأ تدريبه بعد موت امه على طول، وفضل يتدرب لغاية ما وصل لسن 14 سنة، وكان رايح في اول مهمة ليه لكن ما قدرش يعملها وهرب على امريكا. بعد كده بيروح للعنوان اللي اخته كانت قايله له عليه، وبيلاقي ان العنوان ده لساحة مصارعة غير قانونية تحت اسم جولدن داجر، والاسم ده في الكوميكس كانت منظمة صغيرة تابعة لمنظمة التين رينجز. المهم بنشوف هناك كذا شخصية ظهروا في الافلام قبل كده، اولهم واحد من الناس اللي اتعمل عليهم مشروع الاكستريمس اللي ظهروا في فيلم ايرون مان 3، وكان بيحارب واحدة من الويدوز اللي شفناهم في فيلم بلاك ويدو. بيظهر في القفص الكبير وانج مساعد دكتور سترينج، وهو بيحارب ايميل بلونسكي او الاسم المعروف بيه ابومينيشن اللي ظهر في فيلم ذا انكريدبل هالك. والغريب ان في زي صداقه بينهم هما الاتنين، حتى وانج بيفتح بوابه وبيخرجوا منها مع بعض، بس مش باين المكان اللي كانوا رايحين له قوي. هو ظهر بس مكان فيه اضاءه بيضاء وحمراء، اعتقد ده ممكن يكون سجن الرافت اللي ظهر معانا مرتين في الام سي يو. اول مره كانت في فيلم سيفل وور، والتانيه كانت في مسلسل ذا فالكون اند ذا وينتر سولجر.
المهم ان شانج شي بيشارك في البطولة دي غصب عنه، وبيطلع انه هيحارب اخته زيلينج، وبيعرفها ان ابوهم هيجي عشان ياخد السلسلة منها هي كمان، وهي بتحكي على اللي حصل زمان وازاي هربت من البيت، وانها فضلت مستنية شانج شي يرجع من المهمة اللي كان طالعها، وهيرجع بعد 3 ايام، لكن فضلت مستنية على الفاضي لان ال3 ايام دول طولوا وبقوا 6 سنين، وقررت تهرب وهي عندها 16 سنة. مش بيكملوا كلام وبيلاقوا ان في هجوم من جيش الماندرين عليهم، وفي مشهد بيحصل فيه مطاردة بين شانج شي وديث ديلر اللي هو كان المعلم بتاعه، والمشهد ده بيفكرني جدا بمشهد مطاردة كابتن امريكا الباكي في فيلم كابتن امريكا ذا وينتر سولجر. وفي الاخر الماندرين بيقدر ياخدهم ويرجع بيهم البيت، وبيجي مشهد بيبقى متجمعين فيهم هما الاربعه، والماندرين بيذكر احداث فيلم ايرون مان 3 بشكل ساخر، عشان اللي حصل ان تريفور سلاتري اخد شخصيه وين وو وسرق شعار منظمته وخلى اسمه يبقى الماندرين. واللقب ده ما اتقالش على وين وو قبل كده في الام سي يو، لكن بيقول انه اتقال عليه اسامي كتير على مر التاريخ، من ضمنها ماستر خان، وده كان بيتقال عليه فعلا في الكوميكس. بعد كده بيعرفهم على اللي كان بيحصل معاه الفترة اللي فاتت، انه بدأ يستكشف قرية امهم تالو من تاني، وحصل تواصل بينه وبين امهم، وبيقول انها محبوسة ورا بوابة موجودة في جبل عند القرية بتاعتها. خلينا بس نتكلم عن القرية دي شوية من ناحية الكوميكس. تالو كانت قرية موجودة في بوكيت دايمنشن او بعد تاني مجاور للارض، اللي هو بيعتبر مساحة محدودة جدا من الارض مش بتقدر توصل لها غير عن طريق بوابة سرية، وكان بيعيش فيها حيوانات اسطورية وعرق التشيان اللي هم بيعتبروا الالهة الصينية، وكان اول ظهور ليها في كوميك ثور العدد 301 سنة 1980. نرجع تاني والماندرين بيقول ان اهل امهم حبسوها هناك في البوابة اللي في الجبل عقابا ليها، وهو بيدور على طريق عشان يوديه للقرية دي، وطبعا الكلام ده مستغرب منه تشانج شي واخته لانهم شافوا امهم لما ماتت. فالماندرين بيبقى عايز ياكد لهم، وبياخد السلسله يحطها في تمثال على شكل تنين بيطلع منه المايه دي اللي شفناها في الاعلان قبل كده، وبتكون الطريق لقريه تالو. وبيقول لهم ان البوابه بتفتح الطريق ليها بسهوله مره واحده بس كل سنه في يوم احتفال صيني اسمه تشينج مينج. ده عباره ان الناس بيزوروا المقابر وينظفوا ويفتكروا موتاهم، وده بيبقى يوم 5 ابريل، وده بيدل ان احداث الفيلم بتحصل في الفتره دي. المهم ان الماندرين بيقرر ان بعد 3 ايام هيروح هناك ويفتح البوابه ويرجع بزوجته من هناك، ولو اهل القريه رفضوا هيحرق القريه ويموت كل اللي فيها. وشانج شي مش بيعجبه الكلام ده، فبيضطر الماندرين انهم يحبسهم هما الثلاثه في سجن عنده، وهم في السجن بيكتشفوا ان معاهم تريفور سلاتري اللي كنت لسه قايل انه كان في فيلم ايرون مان 3، وبيحكي لهم بشكل سريع على احداث فيلم ايرون مان 3 والفيلم القصير اللي كنت اتكلمت عليه قبل كده هو وان شوت اول هيل ذا كينج. لما الماندرين بيبعت واحد يهرب تريفور من السجن، وبيقابلوا كائن سحري بيعرفهم ان في طريق تاني يقدروا من خلاله يوصلوا للقريه، بس نسبه انهم ينجحوا انهم يعدوه هي 19%. وفعلا بيقدروا يهربوا من البيت تاني من خلال الانفاق السريه اللي هربت منها زي لينج زمان. بس وهما بيهربوا بيجي المشهد على الماندرين وهو بيشوف الكاميرات. المشهد ده كان ظهر في اعلان قبل كده، بس مارفل كانت حاطه فيديو متسجل لتوني ستارك لما كان مخطوف في فيلم ايرون مان 1، لكن دلوقتي وين وو كان بيتفرج عليهم وهم بيهربوا واتباعه بيتعاملوا معاهم، وده يعرفك ان ما تصدقش اي حاجه مارفل بتعرضها. بعد كده بيروحوا وبيقدروا يعدوا من الغابة، لكن لما بيجي يدخلوا القرية بتتفتح بوابة زي بتاعة دكتور سترينج، لكن بتبقى متكونة من المية. ده شبه أسطورة منتشرة في الحقيقة، وهي إن المية ممكن بطريقة ما تفتح بوابة لأبعاد تانية، وده اللي بيحصل في الفيلم فعلا. المهم لما بيدخلوا بيقابلوا كمية حيوانات أسطورية كلها تابعة للميثولوجيا الصينية، وبيقابلوا أهل القرية وبيشوفوا خالتهم، وشانج شي بيعرفها إن أبوهم هيجي عشان فاكر إنهم حابسين أمهم في الجبل، وبتبدأ تحكي له على القصة اللي بدأت من آلاف السنين، ان في كائن اسمه The Waller in Darkness، وده هجم عليهم زمان وقدروا يوقفوه بمساعدة تنين اسمه The Great Protector. والتنين دلهم على مادة زي الحديد بيقدروا من خلالها يموتوا اتباع The Waller in Darkness. والكائن ده كان موجود في الكوميكس فعلا، بس كان شكل مختلف، وكان مكون زي مجلس اسمه فير لوردز، وكان مشترك معاه شخصية نايت مير اللي بيتقال انه احتمال يبقى شرير فيلم دكتور سترينج ان ذا مالتيفيرس اوف مادنس. المهم من اللحظة دي بيبدأوا تدريبات لوصول للماندرين، وشانج شي بيتعلم أسلوب القتال اللي كانت بتستخدمه أمه، لأن هي دي الطريقة الوحيدة لهزيمة الماندرين. وبيحصل حوار بين كيتي وشانج شي، بيقول لها ان لما الماندرين بعته لمهمه زمان عشان يخلص على رئيس عصابه ذا ايرون جانج، هو راح وخلص المهمه فعلا، مش زي ما قال لها لما كانوا على الطياره انه مكملهاش وهرب. بعد كده بنوصل للمعركه الاخيره ووصول الماندرين، وبيقدر يحرر الوحش اللي ورا البوابه، وحصيله الخسائر في المعركه دي موت عدد كبير من اهل قريه تالو، وموت شويه من جيش الماندرين، وموت شخصيه ديث ديلر، وموت الماندرين ذات نفسه. وسلم التين رينجز لشانج شي، وقدر هو واخته بمساعده التنين انهم يخلصوا على الدولر ان داركنس.
بعد كده بنروح لشانج شي وكيتي وهم قاعدين مع اصحابهم وبيحكي لهم على كل الحاجات اللي عملوها، وفي وسط الحوار وونج بيفتح بوابه وبيدور على شانج شي وبيساله اذا كانت معاه الحلقات ولا لا، وقال له انه عايزه يجي معاه، وبيخلص الفيلم على كده. وبناخد اول بوست كريدت او مشهد بعد النهايه، واللي بنلاحظ فيه ظهور بروس بانر اللي المفروض كنا اخر حاجه سايبينها عليه وهو على هيئه هالك، لكن كان متحكم فيه بس دراعه لسه مربوط بسبب تاثير السناب بتاعته في فيلم افنجرز اند جيم. وظهور كابتن مارفل بنفس لبسها لكن شعرها كان مختلف عن فيلم اند جيم. والحوار بيدور من ناحيه وونج ان التين رينجز مش موجوده ضمن سجلات الصحراء، ومن ناحيه بروس ان الخواتم مش معموله من الفايبرينيوم، ومن ناحيه كابتن مارفل انها مش من تكنولوجيا الجيش الشتاوري اللي هم جيش ثانوس، ولا زي اي تكنولوجيا فضائيه هي شافتها قبل كده. ووانج بيقول ان اول مره تشانج شي استعمل فيها الحلقات حسوا بيها في كامرتاج، وبيقول ان الحلقات بتبعت رساله لحد. بعد كده كابتن مارفل بتمشي وبروس بانر بيمشي، ووانج بيعرف شانج شي وكيتي ان حياتهم مش هترجع طبيعيه تاني. طب الكلام ده بقى معناه ايه؟ خلينا كده نفصص الموضوع واحده واحده. اول حاجه المكان اللي هم فيه ده حاجه من الاتنين، يا اما السانكتم سانكتورم في نيويورك يا اما المكتبه في كامرتاج. تاني حاجه هي البوابه اللي طلع منها بروس بانر وكابتن مارفل، نفس اللي شفناها في فيلم اند جيم. وظهور بروس بانر الغريب ده غير متوقع الصراحه، واللي اغرب منه انه ما كانش في جسم هالك. بس ليه ده حصل؟ ممكن يكون بسبب مشاكل حصلت بين بروس وهالك تاني عشان كده رجع لجسمه الطبيعي. واظن هنعرف اكتر عن الموضوع ده في مسلسل شي هالك واللي هيظهر فيه كمان ابومينيشن. وبالنسبه لموضوع التين رينجز دي مش عارفين بتبعت رساله لمين ولا مين اللي عملها، فهو الموضوع في الكوميكس زي ما قلت في اول الفيديو ان اللي عملوها هم نسل من التنانين الفضائيه الشيب شيفترز، او اللي بيقدروا يغيروا شكلهم، واللي اسمهم ماكلوينز، واللي كان من ضمنهم التنين المشهور فين فانج فوم. فممكن ده يكون تلميح عن ظهوره في الجزء الثاني لفيلم تشانج شي. والبوست كريدت التانية هي ان اخت شانج شي اخدت مكان الماندرين وعملت دمج بين النادي بتاعها اللي اسمه جولدن داير ومنظمة التين رينجز، واتكتب انها ترجع تظهر تاني في الام سي يو. بصراحة الفيلم حلو جدا واعتقد انه يستحق ينافس على احسن 3 افلام لشخصيات فردية في مارفل. وبكده اكون خلصت كل كلامي عن الفيلم، بس اظن لما ينزل على النت بعد 45 يوم من ميعاد عرضه ممكن يبقى فيه فيديو تاني عنه، بس لو في حاجة هتستحق يتعمل عليها فيديو. وبس كده، اشوفكم الحلقة الجاية، سلام.